Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Votre prototype est de retour. Nous nous sommes arrêtés le troisième exemple. Alors, le troisième exemple, je nous fais résoudre dans ناخد بدل laser ديالي. Alors, laser, résoudre dans moins pi l'équation suivante. Alors, l'équation c'est cosinus de x supérieur à la racine de sur 2. Et voilà. Alors, on doit résoudre cette équation. Bon, le graphique à Wadana, donc j'aime pas le graphique à Wadana, ça plus simple. Allez. Donc on a la souris, toujours la photo. Alors, قلنا اول حاجه كنمشي كنشوف شنو عندي شنو هي لينيكواسيون اللي عندي فيها الكوس وعندي فيها راسين 2 sur 2 et voilà. Donc كنمشي نشوف الكوسينوس puisque انا عندي الكوسينوس donc je vais travailler dans l'axe ديال les abscisses. Donc هذا هو l'axe ديال الكوسينوس et voilà. Donc كنمشي ليه تما كنمشي كنقلب على هاد لو نومبر راسين 2 sur 2. Voilà le nombre racine 2 sur 2 كيكون فوق ال 1 demi حيت كيكون 1 demi racine 2 sur 2 مورا كتكون racine 3 sur 2. Voilà. الوغ racine 2 sur 2 في الكوسينوس هو هذا. كنمشي كنشوف انايا في الطابلو ديالي شكون هما لي زابسيس اللي الكوسينوس ديالهم كيعطيك racine 2 sur 2 sûrement غادي تلقى هي بي sur 4 لان كوسينوس ديال بي sur 4 هي racine 2 sur 2 et puisque j'ai trouvé un abscisse donc l'opposé ديالو تا هو كيعطيك الكوسينوس donc le symétrique ديالو par rapport à l'axe ديال des abscisses تا هو غادي يعطيك نفس الكوسينوس et voilà comme ça. Donc, il a لاحظتوا في l'exemple 1 et 2, on a procédé par des étapes. Donc, toutes les étapes تبقاو ديروهم بوحدكم ما بقاش اشاك فوا نعاود. دونك جيت درت ان غراف كومبلي هو هذا درتو قدامكم. دونك هادوك دي زيتاب اللي تبداوهم نتوما. دونك اول حاجه كتديسينيو واحد لو سيركل. فوالا ما كتمشيو كتقلبوا على راسين 2 sur 2 كتقلبوا على واحد لابسيس اللي كتعطيك راسين 2 sur 2 في الكوسينوس لانه حنا دابا لينيكواسيون ديالنا سي اون كوسينوس اللي هو بي sur 4. بان لوبوزي ديالو هو بي sur 4 هو كيعطينا راسين 2 sur 2 في الكوسينوس. دونك انا كنمشي كنقلب على فوقاش كتكون الكوسينوس. ياك الكوسينوس كبير على راسين دو سور دو. شنو كنلقى بانه كتكون كبير على راسين دو سور دو فهاد لابارتي هادي. فوالا كتكون راسين دو سور كبير على راسين دو سور دو فهاد لابارتي هادي اي فوالا. دونك شنو اللي كيوقع كنمشي كنقلب على لي زابسيس اللي كيخليو لي الكوسينوس ديالي كبير على راسين دو سور دو هما هاد اللي كيكونوا في هاد لاكا ديال اللي ما بين موان بي سور 4 و بي سور 4. مي ديما كندير هاد لا رومارك هادي سي كو ملي نكون خدام ديما نراعي اش من انترفال اللي راني خدام عليه. فوالا يعني حتى في لا روشيرش ديال لي زابسيس ديالي ملي كنكون كنقلب على لي زابسيس كنقلب عليهم في الانترفال اللي معطي لي بحال مثلا الانترفال موان بي. شوف معايا مزيان ها موان بي. فوالا ها موان بي ها زيرو ها بي يعني موان بي سور 4. قلت بي سور 4 راه كتعطيني الكوسينوس ديال راسين دو سور دو راه كاينه في الانترفال موان بي عاوتاني اوسي موان بي دومي كاينه في موان بي دونك سي فالابل. يعني هاد دي فالور اللي خديت انا علاش لانه نابورت كيل بوين في لو بيريمتر ديال لو سيركل نابورت كيل ابسيس راه في داك لو بوين هذاك تما كاينه اون انفينيتي دابسيس. راه ما كاينش غير بي سور 4 كاين بي سور 4 بلس 2 كا بي افيك ابارتونون ا زد كاين اون انفينيتي دو بوين. الوغ باغمي هاد دي بوين دو كاملين كناخد لو بوين ولا داك لابسيس اللي محصور في داك الانترفال اللي معطي لي. الانترفال اللي معطينا هنايا هو موان بي موان بي اي فوالا. دونك حنا لقينا موان بي سور 4 لقينا موان بي سور 4 و بي سور 4. دونك الكوسينوس فاش يكون كبير على ناخد لا فيغور اللي ديالتنا احسن. دونك فوقاش يكون لو كوسينوس دو اكس كبير على راسين دو سور 2 كو فهاد البلايصه هادي. Donc c'est l'arc moins pi sur 4 pi sur 4. Voilà, donc c'est l'intervalle fermé moins pi sur 4 pi sur 4 puisque هنا عندي supérieur égal. Donc puisque donc c'est moins pi sur 4 ou pi sur 4 داخلين donc غادي يكون l'intervalle fermé moins pi sur 4 pi sur 4 كيما كاين في البي دي اف. دونك فوالا لونسومبل دو سوليوشن ديالي. دونك نتمنى انه ليكسبليكاسيون تكون بيان ديتايي وفهمتو. سينون je vous conseille fortement de répéter la vidéo plusieurs fois si vous n'avez pas compris. Alors ici vous avez des questions, passez au groupe WhatsApp pour terminer la compréhension de tous ces exemples. Merci mes chers étudiants, à la prochaine vidéo.